عسلامة عسلامة البنات، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في خير ونعم الناس الكل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جيتكم اليوم في فيديو جديد وروتين خفيف بعد شقان الفطر. قبل ما نبداو في فيديونا لليوم، ما تنسونيش باش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد وتعملوا ال j'aime وال commentaire. هكا هو لهنا من بعد ما شقينا الفطر كالعادة باش نقومو نغسلو الماعون ونلمدو حوستنا والكل. جيت حبيت اليوم نعمل معاكم هكا روتين خفيفي ومع recette هكايا للسهرية خفيفة. هكا ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديما نعاود لكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو. الحمد لله قناتي بدات تطلع بشوية بشوية، الحمد لله يا ربي. كيف كيف قاعدين فما عباد يكتبوا لي في ال commentaire، merci beaucoup والله. كهو قلت لكم هنا قاعدة نلمد في الطاولة باش نعمل ضربه كي للزربيه بال aspirateur وننفض شوية الصاله ونتعدى كالكوجينة. الكوجينة راهي كليت على قلبي شربت. ريت نحنا كي ما كي تبدا طيب ما تخلي حتى مغرفة مسخة، يعني يقعد juste ماعون اللي حطيناه فوق الطاولة كهو باش يتغسل، اما سوا طناجر ولا حاجة هذوكم جملة ديما يدها فيه. لا غالب. قلت لكم انا هي اللي حوستها حسي الكوجينة. انا وكمان نسبقكم باش حنصيروا في الحديث. بديت لهنا قلت لكم باش ننفض الصالة. كيف ما تعرفوا نحن نشوف فطرنا في الصالة قدام التلفزة وكل شيء، donc الخبز والفتفات والواحد، donc لازم تنفض. كيف كيف قلت لكم لهنا قاعدة ننفض فيها باش نفرشها وباش نحل اكيد الشباك. من بعد حليت وانا الحق الشباك هكا بشوي بشوية. يعني الفيديو عملت له المونتاج وقاعد نسجل déjà في الصوت بعد شقان الفطر، يعني ان شاء الله نهبطه لكم غدوة الصباح ان شاء الله. يعني نهبطو كي قبل شقان الفطر ان شاء الله نخلط. هكا هو لهنا قلت لكم جيت كيف كيف نعمل في الصالة تك تك باش نهز الطاولة ونعمل ال aspirateur، لا باش ندور لل canapé هذايا ساعة تويك. باش نهز هذيك ننفض طريف بركة خاطر هذي ما نقعدوش عليه، يعني مش برشا واحد فتفات. لهنا حليت الشباك وقاعدة نعرف الزربية هكا هو باش نعمل زادا تحت ال canapé راني، اما ظهر لي شوية باش نصور وشوية مش باش نصور. اما كلمات الكوجينة بعد ما مسحت خاطر الكوجينة ومسحتها والكل، من بعديك نسيت اللي انا مسكرتها الكاميرا، عرفت كلي ما تصورتش ال séquence هذيك، وريتكم juste ال final كيفاش، يعني كيفاش الكوجينة في الاخر وكها. هكا هو لهنا باش نكملها زربية ونهز تحتها كيف كيف كان فما غبرة ولا حاجة لمحلة ما فماش، باش نهز تحتها ونتعدى زادا لل partie الاخرى شرت ال vase ونعملها وكهو. انا نعمل الحق بال aspirateur اخف لي خير وبقص تعب. هكا تك تك وكهو. ان شاء الله غدويك نصور فيديو باهي ان شاء الله تو يهبط لكم. باش نهز فيه الصالة الكل ونعدي عليها مسحة باهية يعني الدار والكل. جيت لهنا قلت لكم كيف كيف باش نعمل الزربية tapis هذيك الصغيرونة ونمشي شرت الباب باش نعمل زادا ال tapis هذيا ونرجع الصالة وندخل لك الكوجينة. هكا هو باش نمشي لهنا قلت لكم نرجع الزربية ونفرشها وندخل الكوجينة هكا ونقعد في الكوجينة. جينا كي تراو كي بالحق فوضى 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 فوضى. مع كلينا كي برقدين واحد حاسيلو ساشيت برقدين وكل شيء، اما تهني وهذيك الكل باش تفرغ كلها باش تفرغ. تو عادي عادي حوسة عادية ذي تتسمى عادي جدا. باش نفرغ هذيك زيادة والأخطاء كيف كيف باش نهزو. والساشيات فما ساشيات باش نلوح، فما sachet باش نلوحها، فما ساشيات نستحقوهم نحنا والكل. donc ديما نخليهم في ال coin هذاك نتاع الازرق هذاك، نخليه غاديكا باش يقعد على ايدنا. لهنا مشيت نغسل في ايدي باش نحط الغلة وهكا، باش نحط لهنا الغلة نحطها في ال corbeille خير ما تقعد لي كيكة نحسها فوضى ودرا كيفاش، donc هكاكا خير. بعد باش نتعدى للماعون، حسيلو ريت هذوما خاطر حسيتها يعني ال sachet البيض هذيك كبيرة بالقدام تاع حاشاكم، منعرفش نحطها في poubelle ولا حاجة. ونحط زادا هذيا مدالينا، هذيا مش مدالينا نسيت اسمها، حسيلو نسيت اسمها. المهم هذيا والله نسيت اسمها، لكن بنينة بنينة باهية يعني بنينة بالقدا. ظهرلي الكل 1600 حاجة هكا. كهو قلت لكم هنا جيت كيف كيف باش فما شوية فش كالعادة في الطاولة، اكيد هذايا عادي جدا باش نعمل التفش هذوكا ونعاود نفرش. هذوما يحميولي بالقدا راهم ال nappe، من اي حاجة يحميولي بالقدا ال nappe. جيت لهنا للماعون باش نهبط الكسبك نتاع الكيسان نغسلو بالقدا كيف ما تعرفوا بجنب الغاز، donc المرق وكل شيء اي تاج توصلو. donc باش نجبد نهبط لك الكيسان هذوك اللي قعدوا باش نجبد باش نغسلو. لهنا فما طريف ماعون في الحوض قاعدة نشلل فيه. وهكا نظم في نغسل في الحوض و فما معدنوس حاجة هكا زاد نحي فيه. وهبطت الكيسان باش نغسل قلت لكم السبك باش نحكو بالقدا ونحك الحيط الحيط واللافابو الكل faïence يعني قدام السبالة مش حيط قلت حيط انا faïence قدام السبالة. حكة خفيفة. كيف كيف روبيني زادا وباش نشلل الحيط والكل، مازلت رايحة في الحيط ال faïence باش نحل الجرة ونشل زادا هذاكا ونرجع نبدا نغسل عادة في الماعون. هيت الماعون قلتلكم اللي غسلته في شقة الفطر بعديكا بعد في السحور كيف كيف. باش نعاود نعمل نشف ونعمل زادا هكاكا وكهو نجبد تويك الكيسان نبدا نغسل فيها. هكا كيف كيف قلت لكم باش نكمل الماعون نمشي للغاز زادا. الغاز هو اللي شوية هكايا حاسه شوية donc حكيته باش نغسل الماعون. قاعدة البنت تزوجش في ال j'aime وال commentaire الحمد لله، يعني قالت بدات هكايا تكبر بشوية بشوية ميسالش، صحيح تطلب شوية وقت راهو باش تكبر القناة، لكن الحمد لله. باش نكمل هنا الكيسان. هكا هاني قريب نكملو راهو الماعون معاش برشا. كان نتاع دقتكم الكاس تك تك نعملو ونمشيو لل recette متاعنا. باش نكمل قلتلكم الماعون تك تك ونتعدى للغاز نمسحو بالكدا نغسلو. يعني نحكو بالقدا، نحكو بالقدا ونتعداو لل recette متاعنا. انا ديما الحاجات الحلوة مثلا كيف باش نعملو المخاخ والكل ديما نحضر قبل، juste تقعد لي يعني انا مثلا حضرت الكريمة والشحور قبل شقان الفطر، خاطر انا recette المخاخ مصورتها قبل وما ويتش الحق باش نهبطها والكل، هاني هبطتها لكم في الفيديو هذا. قلت لكم اي حاجة حلوة كي والكل نحضرها قبل شقان الفطر، ومن بعد هكا juste كان فيها قليل نقلان بعد شقان الفطر، ولا باش نزينها ولا باش نعملها الحاجة تاعها بعد شقان الفطر. اما كي نبدا واقفة مع ما في الكوجينه هكا نخفف على روحي هكا. هاو لهنا زاد قلت لكم كيف باش نكمل معاهم. تاك تاك سرعت فيه le maximum. اغسل الوجه وهذيك لصقت السرقة هكا. هون نتعداو للكأس. هكا هون هنا كملت كالعادة باش نعمل الحوض ونسقطر سقطر بتاع الماعون باش تقعدش فيه الماء ونكون نسقطرو. ونمشي للغاز. الغاز هو اللي حالته مش رثة بركة، مش برشا، ما شوية بركة. هكا هو هنا قلت لكم عندي شوية كيس بونتكس نغسل فيها. هنا راهو سبونتكس والكل ديما من بعد الماعون، بعد ما نكمل الكوجين déjà الكل نحطهم هما والمداد يتجفلوا. وهكا كي نقوم مثلا مع ما نعملو السحور نغسلهم، خاطر نحنا كيف ما تعرفوا رمضان والكل عطلة، donc نسهرو كي الماضي ساعة، الماضي ساعة وأربعة، الماضي ساعتين، هاكا نتسحرو فرد المرة وكل واحد يشد فرش. الغاز من الغادي راهو مسهود، خاطرو مرة طيبنا بيتزا على طاجين واطي، عرفتو الطاجين اللي يبدا بلا هكا تسهدت، حكينا حطينا ال Forte Express، حطينا ال produit متاع جودي، منعرفش كان تعرفوه، برشا produit اخرين، لكن شي ما حبش يتنحى. هكا هاو باش نمسحو لهنا بالكدا كيف كيف. انا مسحت ال micro-ondes، ما نعرفش كان ظهرت ولا لا، ظهري ما ظهرتش ال micro-ondes. باش نعاود كيف كيف نحكو، حسيت فيه شوية زيت، عاود حكيته من الاول. قول بالله هذيك ال faïence اللي ورا الكاس لازم هذاك ديما يضحك. هكا هو هنا نحسب روحي راني صورت كيفاش مسحت الكل، لكن طلعت مسكرة الكاميرا. طلعت كلي مسكرة الكاميرا ما رجعتهيش اصلا. هكا اول حاجة باش نوريكم كيف ما يقولوا فيها ال finale بتاع الكوجينة، كيفاش بعد ما مسحتها قاعدة تنظيفها محلاها. باش نتعداو لل recette متاعنا اللي هي المخاخ. المخاخ شنو تحب؟ ناخذ كريمة vanille، تاخذوا اي fruits secs عندكم، لوز، اي حاجة بالحق fruits secs اللي عندكم ترحيوها، وبعدك طيبوا يعني الكريمة متاعكم. لازم هذه الكريمة متاعكم عرفت ماهيش كلي طيبة طيبة، وماهيش كلي يعني سايله ولا كيفاه، باش خد جاكي تبرد باش تعقد. ومن بعد تلفوا صويب على البريك، وفي نفس الوقت تحضروا الشحور. انا قلت لكم هذا الكل عملته قبل شقان الفطر، juste من بعد لفيت هكا. هو الشحور كيفاه؟ شحور كاس سكر عليه زوز كيسان ماء و12 صغيرة قارص. هكا هو، هذاك هو الشحور. لهنا قاعدة نلف كعبة البريك وباش نقليهم بعديك باش نزينهم معاكم. الحق جات بنينه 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 مش normal. انا الحقيقة تعجبني على الاخر المخاخ، نحب الحاجات هكايا المخاخ، ولا نحس الأورطة مثلا كيف ما المخاخ نفس ال recette بالضبط زايدة، غير المخاخ ملفوفة هكا والأورطة كيف ما تظهر كيف الجاتو ولا كيفاش حصير هكا. هو لهنا باش نحط المخاخ في الشحور ونرش عليهم شوية اللوز اللي قعدوا، وكملناهم قريب نكملوهم قريب نكملوهم هكا. ولهنا وصلت بكم لاخر الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. على خير وبسلامه.